أقسم بالله العظيم أن أخلص لله ولملكي وأن أتفانى في خدمة وطني ودفع كل خطر يهدده وأن أنفذ أوامر قائد الأعلى صاحب الجلالة. غنقول واحد الكلام لكن ماشي الجميع معنيين به أصحاب البصيرة والحكمة وأصحاب التحليل والذكاء. أنا ماشي عاطفية وغنهضر معاكم كلام من القلب، وكنتمنى تفهموني وتكونوا على بال والحر بالغمزة. من نهار عقلت على راسي فاش كيوقع شي حدث وكيكون عليا إجماع كبير، كنرجع اللور وكنفكر بالحياد وكنقول مع نفسي علاش هذا الموضوع خد هذا الصدى الكبير ولقى هذا الإجماع الكبير والوعي الجمعي ديال الناس كله كيتبع هذاك الحدث. في الوقت اللي كنشوفوا ملك البلاد اللي كنبغيوه ونثقوا فيه ومبايعينه على السمع والطاعة والمحبة كيخرج وكيقول لك بالواضح أن المغرب أصبح مستهدف. هذا المستهدف حطها وصنفها انت فيما بغيتي. بالمقابل كنلقاو دول متقدمة لا في استخباراتها ولا في اقتصادها تشيد بعمل الاستخبارات المغربية. في المقابل كنلقاو ناس في العالم الافتراضي كيقولوا مجرد مسرحية، مجرد تمثيل، مجرد مشاهد من إخراج السيد عبد اللطيف الحموشي. اسمح لي نقول لك وبغيت نحضر معاك العقل وتثبت معايا مزيان، هذا اللي كيهضر مقسوم على جوج، يا ماشي مغربي وما كيمثلناش، والانسان الثاني خاصني نردو فلاش باك اللور في الوقت اللي المغرب كان مستقر وفي بداية حكم سيدنا. بدات كتفرع مجموعة ديال المساجد وسط الدروبة وكتستهدف الشباب وكدير لهم غسيل دماغ، ومن بعد توالت مجموعة الأحداث الإرهابية بحال كازا ديسبانيا، بحال فندق الفرح، بحال المقبرة اليهودية، بحال أحداث حي الفرح، وبحال أحداث أركانة. هاد الناس ولدي كانوا عايشين في أمن وأمان، مواطنين عايشين على ستر الله، وكل واحد شنو الغرض ديالو. كاين اللي خدام، كاين اللي مسخر، كاين اللي معروض. في رمشة عين لقاو راسهم من جملة ديال الضحايا والقائمة ديالهم طويلة. وأحداث 16 ماي الناس ديال التسعينات والثمانينات كيعقلوا على هادشي. ممكن انت حيت شاب صغير او انت ما كتحش كيفاش كيتلعب بدماغك باش تمشي مع القطيع. نقول لك اشنو وقع. هاد الناس فرمشة عين فقدوا الامان، كاين اللي فقد فيهم الاعضاء، وكاين اللي فقد فيهم واحد عزيز وغالي يحطو تحت التراب، وكاين اللي فقد صحته، وكاين اللي تعرض لازمه نفسيه، وكاين اللي فقد مجموعه من افراد عائلته بتصرف ديال انسان ارعن غسلوا له دماغه ورك على البطونه وصفاها للناس. هادشي اللي ما كنتيش عشتيه انا عشته، انا اللي عشت الرعب، انا اللي عشت حنا غاديين وكتعيش الاسلاموفوبيا في بلادك وانت بلادك مسلمه وخايف اي لحظه في مدينه الدار البيضاء تقدر توقع شي حاجه. اي تجمع ولا اي مول الناس كانت عايشه في الرعب والرعاب، وخرجت حملات كبيره ديال ما تقش بلادي. علاش كنقول هادشي؟ حيت كنشوف العمليات الاخيره بعد ما شفت اللقاء ديال مدير البسيج او مالي الغابه السيد حبوب الشرقاوي كيشرح ان هاد الخليه ديال اسود الخلافه عام وهي في المغرب كتوجد كيفاش تزرع جذور الفتنه، وكيفاش توغل في المغرب ودروبه، وكيفاش توغل وسط الشباب، وسط الناس الجامعه، وسط الناس في المساجد باش تنشأ خلافه. والسبب شنو؟ أنها تسقط الملكية، والملكية بالنسبة للمغرب ولا إفريقيا كلها هي صمم الأمان. غيسحب لك غير كنبالغ أو أنا واخدة خيل تعياشيت، واخدة خيل تعياشيت حيت خذوها مني وبصدق وما عندي الترباح والتجهة ما كتقول لي أضري، والتجهة ما كتملي عليا شنو نقول. والله ثم بالله ثم بالله والله وتخطانا الملكية حتى نسفوا التراب، والله وتخطانا الملكية حتى نسفوا التراب، والله وتخطانا الملكية تنسفوا التراب. احنا ما كنعرفوش بقيمة الملكية حيت عايشين في الأمان، وحيت الإرهاب ما قاصناش، وحيت الإرهاب ما داش لنا شي عزيز ولا غالي، حيت الإرهاب ما سكنش حبابنا تحت التراب،
وخطفهم في عز الشباب، ولكن نهار غيقيسكم ويضركم ويوجعكم في قلوبكم غتعرفوا الفرق ما بين الامن والامان ديال البلاد، وغتعرفوا كاع المهمات اللي كديرها الاستخبارات المغربيه لا من لا ديستي ولا من لا جد ولا من البسيج غتبقاو تصفقوا ليها، وما غتبقاوش تقولوا مجرد مشاهد تمثيليه، وما غتبقاوش تقولوا من انتاج السيد عبد اللطيف الحموشي. افيقوا المغاربه، افيقوا المغاربه، راه اللعب اللي كيلعبوا معانا شي ناس تجاوز حدود العقل والمنطق. الا كتشوف وزير كيخرج وتيقول لك غنسيطروا على المواقع، عرف اننا معاشرين ومجاورين وولاد الحرام مقطرين. يعني ما تستبعدش ان نهار كتلقى موضوع على غلاء الاسعار ولا موضوع على هادشي الارهاب وكتلقى واحد من دس وسطنا كيهضر معاك بلهجتك وبلونك وبلغتك وبالبروفيل ديالو كمغربي، ويحاول هو يشعل نار الفتنه، ويحاول هو اللي يجرك الطريق فين بغى وينفذ الاجنده ديال الباترون ديالو. في قوى المغاربه عندنا مشاكل داخليه، عندنا مشاكل بالعرام، عندنا مشاكل مع الحكومه، وما ننكرش ان كاينه مشاكل، حيت لا نكرتها غنكون انسانه ماشي سويه. انا انسانه سويه. المشاكل عندنا حنا ما كنكروهاش، حنا كنناقشوها، كنحاولوا نقلبوا لها على حلول وما كنهربوش منها. لكن واش مشكل الخبز والماكله والشراب غينسينا بلادنا والحدود والوحده الترابيه ديالنا؟ وانا كنتفرج في الندوه الصحفي ديال مدير البسيج او مالي الغابه السيد حبوب الشرقاوي كيشرح كيفاش تم توقيف هاد الخليه وشنو الاسرار اللي عرفوا. الاسرار اللي عرفوا ان من بين الخدمه ديال هاد الناس انهم يدخلوا وسط اوساط المغاربه في العالم الافتراضي ويحاولوا يبخسوا من اي عمليه كديرها البسيج او كديرها الاستخبارات المغربيه بما فيها لا ديستي ولا جيد. هذا جزء من التحقيقات. علاش كيوقع هذا الشيء للمغرب؟ حيث المغرب من بين الدول المساهمين بجهود كبيره في التوقيف ديال الارهاب في العالم، والملفات كبيره وبزاف الناس كيعرفوا شحال من دوله تكرم فيها السيد عبد اللطيف الحموشي. واش هاد الناس اللي غيجيبوا السي عبد اللطيف الحموشي ويعطيوه اوسمه او يعطيو العالم ديال الانتربول واش صواب واداب ولا مجامله؟ سمحوا لي، غير حنا ما كنعرفوش بقيمه الخدمه ديال ولاد البلاد. فهاد الناس اللي ناشطين في جنوب الصحراء او منطقه الساحل بعد ما الملك طلق المبادره ديال الاطلسي وخدم على هاد الملف باش ما تبقاش هذيك البؤره، ولا عندهم هدف انهم يستهدفوا المغرب ويحاولوا يضربوا المغرب بيد من حديد ويديروا فرع ديال الخلافه هنا في المغرب. هادشي ماشي كلام ديال الخبير، هادشي كلام اسفرت عنها التحقيقات ودارت في اللقاء الصحفي مع مدير البسيج او مالي الغابه السيد حبوب الشرقاوي. منين جاينا هاد الصهد؟ هاد الصهد جاينا في الحدود ديال الجزائر من لهيه حدا مالي. شكون اللي كيدعم المرتزقه ديال مالي؟ الخيريه. منين جاو هاد الناس اللي كيحاولوا يديروا اكثر من 9 العمليات او 10 الى حسبنا 3 المناطق في الدار البيضاء 12 مكان مستهدف؟ منين جاو من مالي بدعم من الخيريه. غيقول لي شحال راسو مربع، علاش؟ غنقول لك علاش. اسيدي الخيريه مصنفه عند الامم المتحده ومصنفه في محكمه العدل الدوليه انها داعمه للارهاب. حاولت تلعب بجميع الطرق باش تضرب المغرب وتطيح المغرب، فبقى عند هذا الكارت هذا بتمويل عسكري وبدعم من المرتزقه ديال مالي اللي ولائهم السي شنقريحه شنريحه. الى شي مغربي باقي كيقول لي الفتنه وباقي كيقول لي احنا مسلمين، اسمح لي، بلادي هي الاولى. انا ما غاديش نلقى واحد الانسان مد يدو بالشر ليا ونبقى نقول لي انا الخاوه. ما كاينش شي حاجه سميتها الخاوه ولا اعترف بشي حاجه سميتها الخاوه. بلادي عزيزه وان جارت. كانوا يقولوا الناس زمان حاكم جائر ولا شعب ثائر، حيت فاش تنوض الفوضى في البلاد ما غاديش تبقى تبان لكم هاد المشاكل اللي كتبان لكم، غيولي كل واحد كيضرب على عرامو، غتولي تصفى الحسابات باسم الثوره والحريه. فانت المغربي يقدر يفيق ويستوعب القيمه ديال الامن والامان ويستوعب القيمه ديال الخدمه ديال الاستخبارات المغربيه والاجهزه الامنيه كلها. نهار يتقاص في الامن وتدقل عليه النعمه ويولي كيتحارب في ارضه وكيتقاص في عرضه. ديك الساعه يقول لي غلاء الاسعار، وديك الساعه يقول لي بطاطا ومطيشه،
كلنا جاتنا بطاطا ومطيشه غاليه، كلنا جاتنا المعيشه غاليه، وكلنا كنعانيو من غلاء الاسعار. انا ماشي بنت بوتين، ولكن المحلل والعقلاني والحكيم لا يرى الجزء الفارغ من الكأس. قدروا النعم اللي عطاكم الله، وقدروا القيمة الملكية، وقدروا قداش كتحاربوا في هذه النقطة، وماشي غير من المغاربة اللي ما كيعرفوش وما كيفهموش، من أعداء الوطن. حيت في الوقت اللي كنلقاو الوزير اللي سميتو مزيان كيقول لك سيطرنا على المواقع باش بالذباب الإلكتروني، أفيق المغربي، ياك انت ملي كتفرق منك العقول، ياك انت الشطارة والحكمة. وما نظنش غدار بك هاد المرة. أي تعليق شفتوه كيمس الوحدة الترابية ديالنا، أو كيقيس الملكية، أو كيحاول يفتعل فتنة ما بيننا كمغاربة، ما بيننا كأهل الريف، ما بين أهل الصحراء، ما بين الشماليين، ما بين العروبية، ما بين فاسة، نتصداو ليها. حنا كاملين جزء لا يتجزأ من الوطن، كاملين مغاربة، كتجمعنا 3 ثوابت، واللي ما بغاش 3 ثوابت يهز شكارته ويمشي بحاله. في قوى المغاربة راه حنا وسط واحد اللعبة حقيرة. اي حد غيقيس بلادك ووحدة بلادك وملك بلادك تصدى ليه بما تقيش بلادي. والله يعز الامن والامان ويديم عزهم فوق راسنا، وان شاء الله كاع المشاكل تحل. كنتمنى من خوتي المغاربه يكونوا على بال ويكونوا اكثر حذر. راه حنا وسط واحد اللعبه رخيصه، وهديك عاش الملك راه صمم امان. والقصص ديال الدول اللي فرطت في امنها وامانها كثيره، ما محتاجاش نعاودها لكم. فالبسيج ولا لا ديستي ولا لا جيد ما محتاجينش يديروا مسرحيات. جهاز كبير ومشهود له بالكفاءة من العالم كله، وما محتاجش يدير مشاهد تمثيلية. خليت لكم الراحة وما تقش بلادي.